السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا على خير يا ربي، بصحه جيده وفرحانين وناشطين في حياتكم يا رب. اليوم جبت لكم فيديو جديد. بغيت نبارطاجي معكم كيفاش انا كنخدم ولا شنو هي خدمتي. بزاف ديال الناس تيبغيو يديروا هادشي في ديورهم، يوجدوا البوفيه د نيسونس راسهم، ما قادرينش ما عندهمش امكانيات. الله يحسن العوان يصايبوا على برا ولا يكون كيعجبهم هادشي. فهمتي؟ كل واحد وشنو الظروف ديالو ولا شنو اللي عاجبو. كاينين الناس اللي كيبغيو يصايبوا هادشي، كيحماقوا يوجدوا ريوسهم لوليداتهم ولكن ما عارفينش كيفاش. دونك قلت نبارطاجي معكم. كما كتشوفوا عندي لي بوتي دو بلانش، لا كولور بلانش. هاد لا كولور انا هي اللي كنخدم بها بزاف. وعندي بابيي، وبابيي هذا كيكون فيه كاع لي كولور. كيتوفر عند المكتبه ولا عند مول الحلوى. سا ديبون فين مشيتي. المهم هما لي كولور ما كيكونوش موجودين بزاف، مي كتقدر توصي مول الحلوى كيجيب ليك، كتوصي وكتقول له عافاك راه بغيت البابي في هاد لا كولور دوغي او بيان بلون ولا بلو، سا ديبون. المهم انا كناخذ كونتيتي، كناخذ كاع لي كولور اللي انا كنحتاجهم في لي بوفي اللي كنخدم بهم بزاف. كما كتشوفوا انا صايبت لابوت حيت لهداك ستيكرز ديال لا مارك ديال الماء، ودرت لي ستيكرز ديالي هادو كنصايبهم عند المطبعه، هما اللي كيقادوهم ليا. انا كناخذهم بابي عادي نورمال مي وكنقطعهم من راسي، لحقاش المطبعه اللي انا كنخدم معاها ما عندهمش داك لا ماشين اللي كتكون مقطعه لك ستيكرز موجداها انت غير تحيدها. دونك انا ما كرهتش المطبعات اللي كنخدم فيها، يعني يكون عندهم هذا الشيء، مي مالوغوزمون ما عندهمش وما قادراش نبدل على وديت الكونسيبسيون. عندهم واحد البنت هي اللي كتفهمني في الكونسيبسيون وكتعرفني شنو باغا. دونك كنقول من الاحسن نبقى نصابره على هاد التقطاع وهذا الشيء، ولا فهمتي نخدم شي حاجه ما جدويناش ولا نبقى مقاتله مع شي واحد اللي يفهمني من جديد وعاد نعاود من الاول. كما كتشوفوا هنايا هاد لي بوتي كاملين درت ليهم داك لي شابو بحال هكاك باش نسربي دغيا، باش كتكون خفيف وباش دغيا كيبقى لك غير داك البابيون. وكنقطع داك لي ريبون يعني تقاده وحده، وداك الساعه كنبقى نربطهم كاملين وكندير داك البابيون فهمتي بنفس القياس بنفس الشكل. منين كتعبر الغيبون على نفس القياس كيطلعوا لك لي بابيون كاملين في نفس القياس. كما كتشوفوا دابا راه هما لي بوتي ديالي وجدوا. دابا غادي ندوزو للشوكولا، حتى هي غادي نديرها بيرسوناليزي. غندير نص بيرسوناليزي ونص غيبون، نص بلي غيبون. كما كتشوفوا حتى هاد لي ستيكرز راني قطعتهم على القياس ديال الشوكولا ديالي ودابا غادي نبدا نلصقهم. هنا في هاد الشوكولا انا كنستعمل هاد لا مارك هادي، ما رخيصه ما غاليه، مزيانه كاليتي مزيانه، ما رخيصاش يعني لوغو ديالها زوين وما غالياش، يعني ماشي مديراش شي لي مارك اللي معروفين، لحقاش عاوتاني على حسب كما قلت لكم الامكانيات ديال الناس. انا هنا كنوجد البوفيه ديال واحد السيده، دونك كل واحد كيمشي على حسب الامكانيات ديالو. وبيان سور اللي كيبغي لي مارك اللي معروفين راه كنديروهم. حتى هذه سي اون مارك، حتى هذه راه معروفه زوينه ولا كاليتي ديالها زوينه، ولكن كاينين دي كاليتي اللي احسن منها. كاين باتشي، كاين بزاف ديال لي كاليتي اللي احسن حتى هما تنخدموهم، ولكن على حسب الكليان. هنا انا الشوكولا ديالي عاوتاني هنا كنبدل كنوع، كندير بزاف ديال الانواع. دونك درت بيرسوناليزي ودابا هنا ندير لها الغيبون. هاد لي غيبون هادو كناخذهم من عند اللي كيبيعوا العقيق، سفيفه ديال الجلالب، سفيفه لي غيبون هذا الدونتيل ديال المخدات ديال، المهم كتعرفوا الدونتيل كيتباع بارطو، المهم عند محلات ديال الثوب.
البلايص اللي كيتباع فيهم التوب راه كيتباع فيهم هذا الشيء، كيكون محل خاص بهاد لي دونتيل بهاد لي بابيون لي فلور. انا كناخذ بزاف من هذا الشيء هذا، وكنخلي عندي فيما كنمشي كندور كناخذ شي حاجه جديده خرجت جديده، حيت كيعجبني نخدم الشوكولا منوع، كيعجبني نقاد هذا الشيء وحق الله فريمون الصراحه. كنخدمو افيك ان امور، كيعجبني شي حاجه اللي كتعجبك، دونك ملي كتكون الحاجه كتعجبك كتعطي فيها بزاف. وكما كتشوفوا انا دابا حتى هاد لي روبون خديتهم من عند داك المحلات. دونك هاد لو روز هذا غادي ندخلو في داك لي باليت ديال الشوكولا. هاد الباليت ديال الشوكولا هادي ماركه عاديه، لو غو ديال الشكلاط عادي جدا عادي، مي كيعجبني ندخلها حيت فريمون كتجي زوينه في البلاطو. منين كنحطها كتجي زوينه. كندير منها كونتيتي قليله، بحال تقول غير شي 5 د الحبات 6 د الحبات غير بور ديكوري وصافي. هانتوما كما كتشوفوا كنلصق بالبيستولي، كنشد العبار. بعدا شديت شحال عندي من ديال الشكلاط وشديت العبار، كاع لي روبون قطعتهم وجدتهم، ودابا كنلصق. هذا منين كنجي نستف انا في البلاطو راه كنديرهم الوسطين، بحال تقول ندير صف بيرسوناليزي، صف بداك الدونتيل وكيجي هادو الوسط، وكندير فيهم حتى هاد الحجيرات. هاد الحجيرات هادو انا كنشري العبار، كيكون واحد الرولو عند مولين الحلوه، كيكون في لارجونتي والدوغي. انا كنستعمل الدوغي بزاف حيت عندي لي زاكسيسوار في لي بوفي كلهم دوغي، دونك كنستعمل لو دوغي، كندخل لو دوغي في كاع لي تيم ديالي. وسورتو الناس تعجبهم داك لو دوغي كيجي غويال. كما كتشوفوا انا لصقت الحجرات ديالي. هنا هاد الشوكولا كما قلت لكم كتجي الوسط، وكندير غير داك لي بياس لي كالكو بياس اللي غادي يجيو الوسط، والاغلبيه هما داك الشوكولا اللي زوينه اللي الكاليتي ديالها مزيانه هي اللي كندير. وتا الناس كيعجبهم هاد الشكلاط، كيعجبهم هاد لي باليت سورتو على حسب لا ديكوراسيون. تيقول لك لا ديريها لنا، دونك كنخدم هكا وهكا. هانتوما كما كتشوفوا ها كيفاش طلع. هنا راه واخا لو غوز راه ما باينش بزاف، عرفتي راه الغوز واعر بزاف هاد الروبون في لو غوز، مي مالوغوزمون مع ليكليراج ما باينش بزاف، تيجي زوين. هنا انا صايبت النوغا غادي نقادها بيرسوناليزي، النوغا ديال اللوز هادي لا مارك زوينه لي كنخدم بزاف بهاد لا مارك، ما كنخدمش بلي مارك ديال الكاوكاو، الا كان شي كليان اللي باغي الكاوكاو باغي يتقام عليه البوفيه بثمن قليل كتقدر دير الكاوكاو، من الاغلبيه كيبغيو النوغا ديال اللوز. دونك انا كنخدم بهاد لا مارك لي. وكاينه الطنجاويه حتى هي كتكون موان شار، مي بارفوا ما كتكونش قليله في السوق، دونك ما كنخدمش بها بزاف، كنخدم سورتو بهاد لا مارك وتادي زوينه بزاف. دابا هادو كلهم غادي نردهم بيرسوناليزي كما كتشوفوا. هنا غادي نبدا نصايب لي سوجي ديالي، لي سوجي دراجي. هادو لي سوجي دراجي السيده اللي كانت اختارتهم. هنا لي دراجي انا كنستعمل لا مارك ماكاو كما وريت لكم دابا في الفيديو. هاد لا مارك هي احسن مارك، كاينه مارك واحده اخرى تركيه مي ما كنخدمش بها حيت قليل فين كنخدم فيها. منين كيكون فريمون هاد لا مارك ما كايناش ما لقيتهاش يعني، ولكن منين كنخدم بها راه كندير 4 د الحبات 5 د الحبات، يلا يخرجوا لي هذه حباتها كبار وشوكولا زوينه، لا كاليتي ديالها زوينه. دونك هذه اللي الاحسن تخدموا بها وتستعملوها فريمون، لا كاليتي ديالها زوينه، واخا كتقام غاليه مي لا كاليتي ديالها كتبقى لا كاليتي زوينه. هنا كما كتشوفوا انا راه كنوجد لي روبون ديالي باش نقاد لي دراجي. هانتوما كما كتشوفوا تحاولوا هنا يدكم تكون خفيفه شي شويه باش ما يبقاش يزلق لكم داك لورغانزا.
صافي وكنربطها مزيان وكنقطع الغيبون ديالي. ضروري ما تقطعوه في الاخر، ما تخليوش طويل بحال هكاك حيت هادو كيتسربوا، كيبقى يخرج لك داك الخيوطه. ما يمكنش مثلا في البوفيه تكون تبقى عاد تقلب على المقص، نقص هذا ولا نقص، حيت كيبداو يتسربوا. دونك من الاحسن الواحد يقطعهم من الاحسن. هاد لي كاج هادو انا كنحيد لهم داك الوريده كما شفتوا باش كيبانوا زوينين، وكندير داك الدغاجي وعاد غادي نردهم بيرسوناليزي. هنا غادي نردهم بيرسوناليزي. هاد لي دغاجي نورمالمون هاد لي كاج كنردهم بيرسوناليزي بداك اون بلاستيك، يعني كيكون واحد لو سيركل فيه لو نون لو برينون باردون، وصافي كتمشي عند السيد هو اللي كيتكلف كيديرهم باللازر كتطبعهم كيكونوا واجدين. مي هادوك المشكل ما نقدرش باسكو ما نقدرش نصايبهم في هذا لو مومون، لحقاش السيده تقدر تولد في اي لحظه، وهادوك كيبغيو الواحد يكون طالبهم على تيساع، يعني سوغ كوموند على تيساع تيوجدوا على خاطرهم، حيت كتكون عندهم خدمه اخرى. دونك ما يمكنش تقول له عافاك سرب ليا ولا دير ليا. دونك هنا ديبانيت بهذا البابي كارطوني قديته حتى هو بسميه إليانا، وصافي قديتو إليانا. ودابا كنقادو فهمتي بحال هكا، والله ما هاد شويه ولا والو. المهم السيده بغات يكون هذا بيرسوناليزي، دونك ضروري ما نلقاو الحل. هذا هو هذه خدمتنا، ضروري في الاخر ما تلقى الحل. بارفو حنا كنقادو البوفيه في 24 ساعه، ما كيكونش عندك لو شوا. صافي السيده عطيك واحد لاضات حتى كتعيط لك كتقول لك انا ولدت غدا جيب لي البوفيه، راه ما يمكنش ليا. دونك كنبقاو نوضو نطيرو من بلاصه لبلاصه زعما الصراحه. ولكن الحمد لله بما ان زعما لا فام ملي كتكون حامله سبحان الله العلي العظيم ربي كيسر ليها، واخا هكاك واخا حتى حنا كدوز عندنا تماره من مور يعني، ولكن كتحس بانك راه فرحتي داك السيده. غير الدعاء ديالهم راه شي حاجه زوينه بزاف. دونك كما كتشوفوا هانتوما كنصايب حتى هنايا كنصايب بابيون باش كيعطي كيجي زوين، كيجي كيوت، كيجي زوين ديال البنوتات. هانتوما كيفاش كان الكاج وكيفاش ولا. صنغينا بواغ الصراحه. هنا غادي نخدم بهاد القريعات هكا. هادو راه كنقدر نلعب بهم، يعني نقدر نصايبهم بوغ غارسون ولا بوغ في. دونك هادو واخا تشوفهم بحال هكا، هادوك انا هكا كنشريهم من كيكون البوفيه الوليد، راه كنحيد له كاع داك لو روز وكنقدر ندخل لو بلو. دونك نقدروا نلعبوا بهم كما بغينا. هاد لي فيغين لي فيرين. دونك كما كتشوفوا انا حيدت لها داك الغيبون، انا ما عجبنيش باش نقدر نلصق فيها داك ستيكرز، حيدت لها داك الغيبون اللي داير. هنا ندير لا ميم شوز. دونك كلهم غادي نحيد لهم داك لي غيبون، وكما كان قلت لكم راه هادو كنقدر نحيد لهم حتى داك الفوق ديال داك البابيون. نقدر ندير حجره، ندير بزاف ديال الحوايج اللي نقدر نخدمهم حتى الوليدات. هاد لا غوبه نتوما كيفاش غادي تولي، ها هي تتجي زوينه. كندير فيها حجره الوسط وكندير فيها حتى هي لي دغاجي ملصقين. انا غادي نوريكم ديتاي كيفاش غادي نخدمها. بيان سور هذا القبص هادو كناخذهم سوغ كوموند من عند الناس اللي كيخدموا هاد لي سوجي هادو كيكونوا كيصايبوهم. انا كناخذ من لي كولور ستاندار. حتى الا كان عند لا فام الوقت بزاف، يعني باش تولد علما يجي عندي قبل شهر شهرين 3 شهور، راه داك الساعه كنكوموندي كنتفاهم معها على لي كولور اللي باغا، كنكوموندي لا كولور اللي هي باغا. سينون اللي كتكون فهمتي جايه حتى الاخر لحدا، يعني بقات لها 1 سيمين ولا 2 سيمين ولا دخلت من 9 موا،
داك الساعه ما كنخدم بهادشي اللي عندي انا ديما كناخذ كما قلت لكم لا كونتيتي وتكون عندي لا كونتيتي ستاندار، يعني يكون عندي تام داكشي لي كولور ديال الدراري ولا كولور ديال البنات، ولكن من الاحسن كنلعب لي روبون، كنلعب باردون بلورغانزا اكثر من هادوك لي سوجي دراجي. لورغانزا كنلعبها بلي كولور ولي سوجي دراجي ديال القبص حيت هادوك كينشفوا زعما معطلين، خاص واحد 3 سيمين ولا 2 سيمين سا ديبون على الجو كي داير. دونك جو بريفير نخدم بشي حاجه ستاندار تكون عندي سورتو الناس اللي مزروبين. هنا كما شفتوا راه غادي نصايب لي مارشميلو. سمحوا لي تنتعطل في الهضره، مي كنبغي نشرح بزاف، كنبغي نشرح لي ديتاي اكثر. هنا نخدم لي مارشميلو، هاد لي بروشيت حتى هما كناخذهم اون غرو، وسبحان الله هاد لا كولور غادي اختاريتها ديجا كانت عندي، دونك اختاريتها جاتني قريبه بزاف لو تيم اللي انا خدامه عليه. دونك انا حتى لي مارشميلو خديتهم ميكس بلون و روز. وهادوك لي بلاستيك اللي شفتو هادوك مسدودين، كما شفتوا انا جبت 10، عندي 10 ديال لي بروشيت، جبت 10 وقديتهم مزيان ووقفتهم وقديت في مقلوبه من التحت في البلاصه فين مسدودين، باش تماك فين نلقى فين نخشي البروشيت. كما كتشوفوا هنا هانتوما انا كنخشي داك البروشيت وخرجت لي لتحت. دابا هنا راه لتحت مسدود ولكن الفوق فيه سكوتش. هنا جبت سيرفيات كلينكس، هنا بابي كلينكس جبتو فزكتو كنمسحهم من التحت حيت كيكون فيهم داك لي مارشميلو مع كنخشيهم في داك البروشيت، وكيخلي داك السكر ديالو من الاحسن الواحد يمسحهم. وهنا بيان سور كنحيد داك السكوتش باش نقدر نلصقها، داك البلاستيك اللي كتكون فوق السكوتش باش نقدر نلصقو. وعاد كندير الغيبون ديالي ديجا كنكون مقطعاهم عبار واحد كما قلت لكم، وكنبقى ندير بابيون حتى هنايا. كما قلت لكم راه هاد لي بروشيت كيكون هادو كنشريهم انا هكا واجدين، حسن نبقى نقطع. وفهادوك كاين البلاستيكات اللي كيكونوا على شكل كتكون كبيره وعاد كتبقى تقطع على حساب القياس، مي هادو كتختصر الوقت و ميم طون براتيك ومسدودين مزيان. حتى الا لا فام تعطلات ما ولداتش دغيا قالت لك راه انا غادي نقدر نولد هاد السيمانه ولا السيمانه الجايه وتعطلات، كيكونوا واجدين ما كيطرى لهم والو، كيبقاو نقيين وما داخلهمش، سورتو كتسدو مزيان من الفوق. دونك ما غاديش كيكونوا كيبقاو مزيانين ما كيبسوش. وبيان سور هنا البوفيه د نيسونس راه ما كنوجدش غير هادشي، مي انا بارطاجيت معكم هاد لي ديتاي اللي كنخدمهم انا بيدي، والناس بزاف اللي كيبغيو يعرفوا كيفاش كيتخدموا. اما نورمالمون الحلويات وداكشي هادو كناخذهم سور كوموند، كل وحده كل حاجه في جهه. كنزيدو لي ماكارون لي صابلي بيرسوناليزي حتى هما. هنا كما كتشوفوا عندي السرغينه، هذه السرغينه تاهي ضروريه في لي بوفيه د نيسونس كيبغيوها الناس بزاف. كما كتشوفوا عندي داك لي بورس حتى هما كنعمرهم، كندير 2 معالق كبار ديال السرغينه. وهاد السرغينه راني كنعطرها، كندير فيها العود لا بودغ ديال العود باش كتجي معطره زوينه. وكاينه اللي فري ديالها ولكن غاليه على الناس ما كيقدروش ياخذوها، غاليه بزاف. كيكونوا منسمينها اللي كتكون عند العطاره الكبار هما اللي كينسموها هما اللي كيقادوها، مي غاليه على الناس بزاف. هذيك كتكون خطيره ريحتها واعره بزاف، مي انا كنحاول زعما انا ندير شي حاجه زوينه وتكون عاطيه ريحتها. دونك جو بريفير ندير العود احسن من والو، ما تبقاش داك الريحه ديالها حيت كتخنق شي شويه. وكما كتشوفوا ها كيفاش طلع ليا هادشي اللي صايبت. كما كتشوفوا تعطيوني رايكم في كومونتير، شنو عجبكم شنو ما عجبكمش، شنو بغيتو نبارطاجي معكم. خليو لي كومونتير وقولوا لي واش عجبكم الفيديو هذا، واش تبغيو نبقى نبارطاجي معكم بليزيور شوز. وتابوناو عندي وديروا لي جيم، وان شاء الله لا بروشين فوا راه غادي نوريكم البوفيه كيفاش طلع في هذا لو تيم نفسه. غير ان شاء الله على ما تولد السيده الله يفكها على خير وتجي اليانا على خير، وان شاء الله نبارطاجي معكم البوفيه كيفاش خدمته كيفاش. دابا هنا كنوجد كما قلت لكم، مي بيان سور غادي نبارطاجي معكم لي ديتاي ديال البوفيه، كيفاش كندير لا ديكوراسيون، كيفاش كيطلع البوفيه.
والحلوى ايتو. ايوا ما تنساوش كما قلت لكم تابوناو عندي، وشكرا بزاف للناس اللي تابوناو عندي وشجعوني، وكنشكرهم بزاف بزاف بزاف. وان شاء الله ديما نبقى نجيب لكم جديد، وديما نبقى نجيب لكم شي حاجه اللي زوينه وتعجبكم بزاف واللي تستافدوا منها سورتو. يلا بسلام عليكم.